ليش ما تلبسين حجاب؟ يعني هسه بغض النظر عن شنو الآراء اللي راح تنكتب جوا بالفيديو. مرحبا أصدقائي، شلونكم؟ أتمنى تكونون بخير. أنا الحمد لله بخير. وحلقة اليوم هي حلقة سؤال وجواب. لا تنسون قبل لا تشوفون هذا الفيديو تشتركون بقناتي، للي ما مشترك بالضغط على زر الاشتراك، واللي مشترك وما ضغط على الإشعارات خليه يضغط على هذا الجرس حتى تجي الإشعارات أول ما ينزل الفيديو، يعني حتى يجي إشعار إنه الفيديو نزل. واليوم خليني أراويكم شنو اليوم عندنا. أوكي، اليوم راح نفتح الهدايا اللي وصلتني منكم. شكرا لكم اللي دزولي هاي الهدايا، جمعتهم وصبرت وما فتحتهم وقلت خليني افتحهم على الكاميرا حتى نشوف ردة الفعل. وراح اترك لكم عنواني للي يريد يدز لي اي شيء. اوكي نبدي. واول سؤال يقول ليش جاي تسوين هالفترة فلوجات، وليش جلبتي فيديوهات الرشاقة؟ شقين، هذا السؤال بشقين، راح نجاوب هسه عن الشق الاول. ليش تسوين فلوجات؟ الفلوجات حبيت اجربها وحبيت اجربها باكثر من ستايل، فهسه سويت ستايل الاول ويا ماما سعاد هذا ستايل، وهسه راح تجي فلوجات ثانية. سافرتي لغرب امريكا، ولاية كاليفورنيا، ولاية اريزونا. سفرة كانت كلش حلوة وكلش ممتعة وبيها مغامرة صارت لي بحياتها ما صايرة، مغامرة خطيرة يعني. وكبنية مسافرة بوحدها من الشرق للغرب، مكان كلش بعيد، وصارت لي هيك مغامرة. فاعتبر نفسي انه بطلة طلعت من هاي المغامرة. اوعدكم ان المغامرة راح تحبوها. والشق الثاني من السؤال يقول ليش تسوين فيديوهات رشاقة قابل قناتك قناة رجيم؟ الجواب على هذا السؤال هو بسيط، انه انا شخصيا عندي قصة شخصية برحلة خسارة الوزن. كان وزني يعني وزن معين وخسرت هواي من وزني، فمن خسرت وزني وتعدلت حياتي، فاكيد راح اشارك هذا الشيء ويا الناس. اريد لكم الافضل مثل ما ردت لنفسي الافضل، اريدكم تغيرون حياتكم. وهسه بعد ما نشرت الفيديو مال الرشاقة هواي ناس بدأت تغير حياتها. دليتكم على كابتن ايهاب، وكابتن ايهاب يعني الموقع ماله عطل من قد يعني الملايين اللي زارت هذا الموقع. بس قناتي ايضا راح تكون منوعة مثل ما تعودتوا عليها يعني. السؤال اللي بعده يقول ثبرتينا ضعفتي قابل انت اول وحدة تضعف؟ الجواب قلته قبل شوي. السؤال اللي بعده يقول ليش حكيتي على شيماء قاسم تريدين تطشين براسها؟ انا طششت شيماء قاسم، يعني اللي كان ما يعرف شيماء قاسم صار يعرفها. وليش حكيتي على شيماء قاسم؟ انا ما استقصدت شيماء قاسم كشخص، انا حكيت على الفكرة اللي هي قاعدة تنشرها، انه حبوب تخسيس، انه الدايت مالها صار بها فقر دم كله زلايط، جوعت نفسها وصار سوت هذا الدايت الغلط. تعرفون حبوب التخسيس هسه لو اروح اجيب لكم تقارير من المستشفى، تعرفون كم حالة جفاف صايرة بالمستشفى وبالطوارئ، تعرفون كم حالة سرطان القولون وهاي السوالف المتعلقة بالامعاء والقولون، كلها هاي تصير بسبب حبوب التخسيس. نفتح هدايا الجمهور، نفتح هداياكم. اوكي نبديها باصغر هدية فالاكبر. اصغر هدية اجتنا من ندى من ألمانيا. طبعا هذا طابع ألماني، أنا أحب أجمع طوابع منكم يعني من هداياكم. مرة اجتني من تونس، مرة عمان، هسه ألمانيا، ومرة فرنسا. فندى حطت لي قالت لي لا تقرين الرسالة قدام الناس، بس شوفي الرسمة. هاي رسالتك راح أقراها بيني وبين نفسي. شكرا لك حبيبتي. ما شاء الله، والله رسمك كلش متحسن. هي قبل دازت لي رسمة، بس هاي الرسمة بعد أحلى، تشبهني. شكرا. الهدية الثانية اجتنا من ايمان. نفتح الهدية ونشوف. دازة اساور الي والاختي، كاتبة اسمي هند. keep calm and hope. احتفظي بهدوءك وتأملي. كلش حلو. شكرا لك ايمان على هاي الهدية. ونجي للهدية الثالثة من دندونة. شكرا دندونة. طبعا دندونة التقينا بيها بميشيغان. نشوف الهدية. اوه حمراء كلش حلوة. هاي هي الحمراء اللي دازت لي اياها، كلش حلوة. واو شوفوا. اوكي نجي للهدية الأخيرة من آية الششتاوي من أمريكا البنية، يعني هي عربية طبعا عايشة بأمريكا. طبعا أنا شفت منشورها على الانستغرام وشفت إنه هي دازت لي رسمة. جابت لي معايدة، أعتقد هي اللي صانعتها لأن هي مبدعة، هي اللي يعني تصنع هاي الأشياء بنفسها. شكرا آية على هذا التصميم كلش حلو. باعوا. فتقول هي صديقتها دلتها على قناتي
وشافت الفيديو من قصيت شعري وتأثرت، لأنه هي قاصة شعرها قبل وحزنت على شعرها يعني، فاستوحت هاي الرسمة من فكرة قص شعري وتأثري بقص شعري. بس حرامات الطريق خرب بعض تفاصيل الرسمة، لأنه بيها خرز هاي الرسمة، باعوا اكو خرز شوية طايح. هاي هي الرسمة طبعا مستوحاة من قصيت شعري. يا جماعة كل واحد دز لي هدية راح أحط قناته بصندوق الوصف. أوكي، خلينا نشوف السؤال اللي بعده. يقول كيف عملتي عزيمة حتى تضعفين؟ بالبداية كانت ما عندي عزيمة، وبدايتي كانت أبدا مو مثالية، فتقصدت أحط هذا الشيء برحلتي بخسارة الوزن حتى لا أحد منكم يحس نفسه غريب أو يحس نفسه إنه ما عنده إرادة. بالعكس، أنت يمكن بدايتك ما عندك إرادة، بس افشل وارجع حاول. أسبوع جاي فشلت مرة ثانية وما قدرت تقاوم، من ثاني يوم ارجع. السؤال اللي بعده يقول البنت عيب عندنا تحط مكياج قبل الزواج، شنو رأيك؟ برأيي انه هاي عادات وتقاليد لازم نمحيها خلاص، انه هذا في زمن مضى. من أنوثة البنية، من اهتمامها بنفسها بجمالها، انه تحط شوية مكياج. يعني انا ما قلت حطي مكياج صارخ، بس جربي حطي شوية حمرة، يعني حاولي انه تغيرين وتخلين هذا الشيء عادي، لان هاي عادات وتقاليد مفروض خلاص يعني تغلبنا عليها. كم طولك كم وزنك؟ طولي 153، وزني يمكن 51. من زمان ما وازنه، بس آخر مرة كان 51. من كنتي سادس إعدادي كنتي بالعراق، وش قد معدلك وشنو تخصصك؟ أحبك هواي وأنا أحبك. كنت مو بالعراق بالسادس، ومعدلي كان 91. تخصصي لغة وأدب إنجليزي. ليش تحكين حكي مشابه للخليج؟ هذا هو من البصرة طبعا. يقول لي ليش تحكين مثل الخليجيين؟ ترى أنا بصراوي، لا تقولين هاي اللهجة بصراوية، لأن هاي لهجتك مو بصراوية. وراح أجاوب على سؤالك. الجواب هو لأنه أنا ولادتي كانت بالإمارات وطفولتي كلها كانت بالإمارات، فأكيد يعني لهجتي شوية راح تتأثر بلهجات ثانية. اللهجة مو بإيد الواحد، يعني واحد من ينشأ ببيئة يتعلم لهجة هاي البيئة. مرة أشوف شعرك طويل مرة قصير، ليش؟ إيش السالفة؟ السالفة أني قصيت شعري يا طويل العمر. وإذا تبغى تشوف شعري وأنا قصة، في عندك فيديو في صندوق الوصف وهنا في الكرتات، تقدر تشوفه يا طويل العمر. جاوبت هذا السؤال بالسعودي لأن السؤال كان بالسعودي. ليش ما تسوين فيديو تعاوني ويا نور ستارز؟ والله بصراحة يسعدني أسوي فيديو تعاوني ويا نور ستارز، وهي ساكنة قريب مني، يعني أقدر أروح لها بالسيارة. سبق وأن طلبت منها فيديوهات تعاونية أكثر من مرة، بس كان الرفض من جانبها. والله يسعدني أسوي فيديوهات تعاونية ويا كل اليوتيوبرز، يعني أنا ما عندي فرق بصراحة. هل الصدر يصغر مع الدايت؟ للأسف نعم، الصدر يصغر مع الدايت. إذا أنت بنية يعني متفكرين بهذا الشيء، راح يقلج إنه تضعفين، بس لا تضعفين كلش لدرجة إنه ماكو دهن بجسمك. شقد مواليدك؟ مواليدي 91. وصل الخبر للقيصر لو لا؟ وصل الخبر للقيصر، وقدرنا نغير، قدرنا نوصل صوتنا، وغيروا السكيورتي، جابوا نسوان واعتذروا، ويعني وصل لهم الخبر. نأمل إنه السنة الجاية نروح للحفلة ما نشوف ذول العنصريين. فكان بيهم واحد عنصري يقول ارجع لبلدك ارجع لبلدك، هيك يصيح على الناس. فان شاء الله المره الجايه من نروح للحفله ان شاء الله يا رب ما نشوف هاي النماذج اللي يعاملون الناس بطريقه مو حلوه. ليش ما اشتريتي حيوان اليف؟ كان عندي حيوان اليف بزونه اسمها نوسي بالعراق، هاي صورتها اللي ما يعرفها، يعني هي هاي نوسي. وليش ما اشتريت حيوان اليف هسه بامريكا؟ لانه امي ما تقبل. كم مرة مسوي عملية تجميل؟ ولا مرة. كل مرة يعني خيطت هنا لأن كان مسوية حادث، يعني هذا يعني ما أدري يعتبر تجميل لو لا. هل يأتي يوم وتترك اليوتيوب؟ ممكن يجي يوم وأترك اليوتيوب، من أتفرغ لنفسي ولدراستي ووظيفتي اللي بأمريكا أكيد راح أترك اليوتيوب. ما راح أتركه يعني للأبد، بس راح أتركه وخليه الوقت الفراغ، يعني اللي الله أعلم إيش وقت، يعني إنه يمكن مرة بالشهر فيديو أسوي. بس لابد إنه يعني اللي يعيش بأمريكا لابد إنه يسوي له مستقبل ووظيفة ودراسة وهاي السوالف كلها. أكيد بيوم من الأيام ممكن أنشغل بهالشي أشياء أترك اليوتيوب لفترة معينة، مو فترة طويلة يعني. هل أنت كردية؟ هذا هواي إجاني هذا السؤال، لأنه شافوني لابسة ملابس كردية بصورة من الصور، وأنا صحيح لبست الكردي بس أنا مو كردية. عشت بكردستان العراق لفترة 4 سنين هناك، ودرست جامعة هناك، وعندي هواي أصدقاء أكراد وأعرف أحكي كردي شوية، بس أنا مو كردية. ليش ما تلبسين حجاب؟ يعني هسه بغض النظر عن شنو الآراء اللي راح
ينكتب جوا بالفيديو. أنا مو مقتنعة بالحجاب، وأعتقد إنه الله أرحم بينا من إنه يذبنا بالنار ويعذبنا لمجرد إنه ما لبسنا حجاب. أنا ويا اللبس المعتدل المتوسط اللي الحلو المحترم، وبنفس الوقت يعني ما بي اضطهاد للمرأة. أنا مو ويا هذا إنه نسوي المرأة هيك أداة لجذب الانتباه ولتسويق المنتجات، ولا إنه مع إنه نتغطى من فوق لي جوا ونقول إنه الله راح يذبنا بالنار. وهاي مختلفين بيها، يعني مختلفين بيها العلماء والحكماء، مختلفين بيها بالدين يعني. وللأسف يعني الاختلاف ما ينشر بوسائل الإعلام، دائما ينشر الرأي المتطرف. أتقبل آرائكم يعني مهما كانت بس بدون تجريح. والله رحيم هواية، أرحم من هيك، أرحم بهواية من هيك إنه يذبنا بالنار لأنه لبسنا لبس المعتدل. يعني أوكي يقولوا لي مفاتنها شعرها، يعني بالنهاية أكيد الجمال موجود بكل مكان، الجمال موجود بكل زاوية. هنا أكو جمال، هناك أكو جمال، ليش ما يكون بينا الجمال؟ ليش لازم نغطي الجمال كامل؟ وهاي أنا أتمنى تقبلوني مثل ما أنا وأحبكم. هذا هو كان فيديو اليوم. لا تنسون اللي مشترك يشترك بالقناة بالضغط على زر الاشتراك، واللي مشترك وما ضاغط على الإشعارات ضغطوا على جرس الإشعارات هذا حتى تجيكم الفيديوهات أول بأول. وانتظروا الفلوقات اللي جاية بالقناة والمغامرة اللي راح تصير. وأحبكم كلش كلش كلش، وأشوفكم إن شاء الله بالفيديو الجاي. مع السلامة.